السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله نخدمو واحد درس ديال بروميير اني باك فيزيك، اللي هو درس ديال لو travail et l'énergie cinétique. Travail et l'énergie cinétique. هاد الدرس ديال travail et l'énergie cinétique اكترية ديالو مبازي على حساب ديال لو طرافاي اللي ديجا شفتو في الدرس اللي فات. بالنسبه لي جديد هي لينيرجي سينيتيك. ندير واحد المفهوم ديال لينيرجي سينيتيك شنو كتعني. ديفينيسيون ديال لينيرجي سينيتيك. ديفينيسيون لينيرجي سينيتيك شنو التعريف ديالها؟ هي اشاك سوليد او موفمون راه كيكون بوسيد واحد انرجي سميتها لينيرجي سينيتيك. chaque solide نكتبوها chaque solide اون موفمون. ضروري يعني خص تكون عندي واحد الموفمون، ميمكنش نكون كنهضر على الانرجي سينيتيك وما عنديش واحد الموفمون. يعني chaque solide اون موفمون، موفمون غادي نرمز ليها بحال هكا ام في تي مو، هادي كتعني موفمون. اون موفمون راه il possède كيمتلك واحد لينرجي، possède l'énergie l'énergie cinétique. l'énergie سميتها l'énergie cinétique. ببساطة باش نكون كنهضر على الانرجي سينيتيك خص يكون عندي واحد الموفمون ديال واحد السوليد مثلا من اثار بي. الا كان عندي موفمون ضروري خص يكون عندي الموفمون، كنقول راه هاد السوليد اللي اون موفمون من اثار بي راه كيمتلك واحد الانرجي سميتها انرجي سينيتيك. مفهوم؟ وهاد الانرجي سينيتيك عندها جوج ديال لي غولاسيون، جوج ديال لي كار غنخدموهم في جوج ديال الحالات، يا اما في الترانسلاسيون في الازاحه يا اما في الغوطاسيون. نشوفوا الكار الاولى اللي هي ترانسلاسيون اللي هي الازاحه، وكاين الغوطاسيون. كاين لينيرجي سينيتيك، يا اما غايقول لك حسبها ليا، غتشوف ملي غايقول لك حسب كالكيلي لينيرجي سينيتيك غتشوف واش عندك موفمون ترانسلاسيون ولا موفمون ديال روتاسيون، واش عندي حركه ديال ازاحه جسم سوليد عندي في الازاحه ولا عندي في الروتاسيون. الا كانت عندي ترانسلاسيون ها القاعده اللي غنطبق، راه لينيرجي سينيتيك او سي اللي هي كنرمزو لها ب او، كنكتبو لتحت السي اللي هي جات من لينيرجي سينيتيك كتساوي 1 demi mvg au carré. vg هي لو سونتر دينيرسي ديال واحد السوليد، مركز القصور ديال ديك الجسم. المهم هي ساهله 1 demi mvg، بحيث لينيرجي سينيتيك لونيتي ديالها اللي هي الجول، ام لا ماس بالكيلوغرام، ديما في الفيزيك كتكون بالكيلوغرام وفي الشيمي بالغرام العكس ديال. لا فيتاس هي متر بار سكوند. هذه كتسمى لا غولاسيون. لا قال لك كالكيلي لينيرجي سينيتيك ديال واحد السوليد في واحد النقطه كيلكون، كتشوف واش عندي ترانسلاسيون ديك السوليد دار ترانسلاسيون ولا دار غوطاسيون. دار ترانسلاسيون غنستعمل هاد لا غولاسيون هادي ديال او سي كرا 1 دومي ام في جي كاري. الا كان عندي الغوطاسيون هاي لا غولاسيون ديالها او سي كتساوي 1 دومي جي دلتا اوميغا كاري، بحيث هاد الانرجي سينيتيك ديما لونيتي ديالها راه هي الجول. جي دلتا كيلوغرام نيوت كيلوغرام متر كاري. هاد جي دلتا شنو كتسمى اوميغا غاديان بار سكوند، هي لا فيتيس انغولار. لو مومون دينيرسي جي دلتا كتسمى لو مومون دينيرسي، لو مومون دينيرسي. اوميغا هي لا فيتيس انغولار، سرعة الزاوية. دونك هادو هما لي غولاسيون اللي عندي
يا اما نستعمل عندي كنشوف لي دوني واش عطاني لا ماس وعطاني واحد لا فيتاس ديك البوان، راه كنحسب ديريكتومون لا لينيرجي سينيتيك. كنشوف واش عندي ترانسلاسيون ولا روتاسيون. عندي روتاسيون راه كيعطيني مع هاد الجي دلتا. هاد الجي دلتا يا اما تيعطيه ليا دوني نيميريك عدد، ولا عنده واحد لي غولاسيون ديالو كيفاش كنلقاوه على حسب كل شكل. ديبوند كيتعلق بواحد الشكل الهندسي. مثلا السفير السفير مثلا عندها جي دلتا ديالها شحال تساوي. السفير عندها جي دلتا. عندك السيلندر اسطوانة عندها دوني. عندك لابولي راه هي بحال السفير. المهم كيتعطاك لا غولاسيون ديالو، يا اما كتعطاك ولا كيتعطاك دوني نيميريك. اوميغا راه قلنا هي لا فيتاس انغولير. دوزيام الحاجه الاخرى اللي غتشوفو هي لا فارياسيون دي لينيرجي سينيتيك اللي مبني عليها الدرس. تيوريم دو لينيرجي سينيتيك. تhéorème RM de l'énergie cinétique. شنو كتقول لي التيوريم دو لينيرجي سينيتيك؟ كتقول لي راه واحد دون ان روبير، مهم راه كيكون لو لونسي ديالها تكون حافظو. فواحد دون ان روبير نسميوه غاليليان، لا فارياسيون دو لينيرجي سينيتيك entre واحد لو بوين A et le point B au mouvement يا اما ترانسلاسيون ولا سوليد، راه كيساوي لا سوم الجبريك ديال لي طرافو ديال لي فورس ابليكي على ديك لو سوليد. الغولاسيون ديالها شنو كتقول لي؟ راه هي هادي لا فارياسيون. فيما تنلقى دلتا راه كتسمى واحد لا فارياسيون ديال واحد غوندور. كيما دلتا او سي شنو كتعني ليا؟ كتعني ليا لا فارياسيون ديال هاد الغوندور من واحد النقطه فينال حتى النقطه. مثلا هاد السوليد الا كان تيمشي من ا حتى ب، هاد لا فارياسيون ديال هاد الغوندور او سي شنو كيساوي؟ دلتا كيساوي ليا هاد الغوندور اللي هو لينيرجي سينيتيك في واحد بوين بي موان لينيرجي سينيتيك في واحد النقطه ا. عقلوا عليها، دلتا راه ما هو الا الفرق ديال النهائي ناقص البدئي. مثلا واحد السوليد هذا الا كان غادي بحال هكا، نرسمو مثلا كادين ترانسلاسيون في ا هنا بي. عندي السوليد كيمشي نديبلاسي من ا حتى بي، السوليد ديالي هو هذا اس. دونك لا فارياسيون ديال لينيرجي سينيتيك اونتر ا اي بي راه هي لينيرجي سينيتيك في نقطه بي موان لينيرجي سينيتيك في نقطه ا. قلنا هاد لا سوم لا فارياسيون ديال لينيرجي سينيتيك في نقطه ا و بي او موفمون، يا اما في ترانسلاكسيون ولا اللي شفنا ولا في الغوطاسيون، راه شنو كيساوي؟ كيساوي ليا لا سوم، هذا الرمز ديال المجموع ديال لو طرافاي ديال لي فورس اكستيريور اللي مطبقين على لو بوين السوليد من ا حتى بي. شنو كتعني هاد اف اكستيريور؟ هي مجموع القوى كاع لي فورس اللي ابليكين على اس، غنحسب كل واحد غنحسب ليها لو طرافاي ديالها وندير لا سوم ديالهم. ناخذ اكزامبل هذا السوليد مثلا، نقولوا هذا راه كيخضع il سومي ديال واحد الفورس ديال لو بوا ديالها ديال بي. مثلا نقولوا ار بدون سون فروتمون ار غتكون بيربونديكولار على هاد لو بلون، نزيدو واحد لا فورس ديال باش كنجرو نسميوها اف. هاد السوليد شحال من لي فورس؟ الا درت البيلون دي فورس غنلقى 3. كاين لو بوا، كاين هاد لي رياكسيون، كاين ديال لا فورس اف. دونك الا بغيت نابليكي لو تيوريم ديال لينيرجي سينيتيك من ا حتى بي على هاد السوليد، شنو غادي نكتب؟ غندير دلتا او سي من ا حتى بي شنو كتساوي؟ بطبيعة الحال اس بي موان هادي كتساوي لا سوم ديال لي فورس اكستيريور، يعني كتساوي لي لو طرافاي من ا حتى بي ديال ديال لو بوا بي بلوس لو طرافاي ديال رياكسيون ار من ا حتى بي بلوس لو طرافاي ديال ا حتى بي ديال اف. هذا هي لينيرجي سينيتيك.
وهاد لي تيوريم يا اما بزاف كتكون كتطبق بزاف تمارين. غنديرو ليكزارسيس غادي نطبقوها، كتجبد منها بزاف ديال لي دوني، يا اما يعطيك لي يقولك ابليكيها من ا ل بي، يا اما تجبد لينيرجي سينيتيك في واحد النقطة ا مثلا، ولا يعطيك لا فيتاس النقطة بي، ولا يحسب جي دلتا. المهم اي حاجة يقدر يعطيك شي حاجة ويقول لك جبد شي حاجة. تقدر تجبد له طرافاي ديال شي فورس ما معروفش. المهم تري امبورطون باش تفهموه. هذا فيما يخص هاد الدرس. درس راه بسيط وسامبل، مي خصكم ديروا فيه ليكزارسيس باش تفهموه مزيان. ليكزارسيس غنخدمو ترانسلاسيون في واحد لو بلان كلينيك، نخدمو الغوطاسيون، غنخدمو بزاف. المهم غنديرو شي حصه اخرى ديال ليكزارسيس. المهم الدرس راه بسيط وسامبل على خاصو تلخيص. الانرجي سينيتيك تعرف لا ديفينيسيون ديالها، قلنا شاك سوليد، اي سوليد غادي في واحد الموفمون راه كيبوسيد واحد الانرجي سينيتيك سميتها واحد الانرجي سميتها الانرجي سينيتيك اون موفمون. يعني ود الانرجي سينيتيك خلال هاد الغولاسيون باش كتعلق بلا ماس، كتعلق بالسرعه. كل ما كانت لا ماس كبيره غتكون غتكون الانرجي سينيتيك كبير، كل ما كانت السرعه كبيره غتكون الانرجي سينيتيك حتى هي كبيره. يعني الانرجي شي حاجه الا هزيت شي جسم وضربت به شي واحد، كل ما كان الجسم كبير الكتله ديالو كبيره راه تتكون ديك الضربه قاصحه. دونك وعندنا جوج ديال لي غولاسيون خصكم عارفينها وتردوا البال مع لي زينيتي. لينيرجي سينيتيك في الترانسلاسيون ها هي لا غولاسيون ديالها، في الغوطاسيون ها هي لا غولاسيون ديالها. وبالنسبه للانرجي التيوريم ديال الانرجي سينيتيك غتابليكي بحال هنا بحال هي، على حساب شنو عندك الغوطاسيون غتخدم بهادي نفس البرانسيب كيطبق عليهم بجوج. نتمنى تكونوا فهمتوا شي الدرس. ندوزو للتمارين ان شاء الله.